القصة بدأت من إحدى الجراجات في الولايات المتحدة الأمريكية، وهي قصة أغنى رجل في العالم، الرجل الوحيد الذي استطاع إزاحة بيل غيتس من على عرشه، والذي استحوذ عليه واحتكر اللقب لمدة سنوات وسنوات، ويعتبر رجل الأعمال الوحيد الذي تضاعفت ثروته مليارات الدولارات في جائحة كورونا على عكس البقية. إنه جيف بيزوس صاحب شركة أمازون. فتابعها للأخير وإن شاء الله ستضيف شحنة وطاقة إيجابية لحياتك. وإذا كنت جديد معنا وأعجبك المحتوى فلا تنسى الضغط على زر الاشتراك للتوصل بكل فيديو جديد. جيف بيزوس هو مهندس كمبيوتر ورجل أعمال. ولد سنة 1964 في ولاية نيو جيرسي، وكانت والدته جاكلين جيلز مراهقة فقط عندما تزوجت من والده، لكن انفصل وهو ما زال طفلا صغيرا. وبعد سنة تزوجت ميغل بيزوس وهو مهاجر كوبي، فكان له القدوة والداعم الأول، وملأ فراغ الوالد الذي لم يكن يسأل عنه، حتى أنه تبناه وأعطاه اسمه، وكان له الدور الكبير فيما وصل إليه اليوم. فبعد زواج والدته انتقلت العائلة للعيش في هيوستن، حيث درس المرحلة الابتدائية، ثم انتقلت العائلة بعدها مرة أخرى إلى ميامي، وهناك أتمم جيف دراسته الثانوية، ثم تخرج من جامعة بريستون وحصل على شهادة البكالوريوس في الهندسة الكهربائية وعلوم الكمبيوتر. وبعد تخرجه عمل جيف في عدة مؤسسات في وول ستريت مثل فيكل بانكرز، ثم انتقل للعمل في مؤسسة الاستثمار المالي دي اي شو، حيث أصبح أصغر نائب رئيس في تاريخ الشركة. لكنه ورغم مسيرته المهنية الواعدة والناجحة طموحه كان أكبر، فقرر أن يقدم استقالته وينشئ عمله الخاص. هذه الفكرة سيطرت على عقله بعد زيارته لأحد المعارض الكبرى، وبعد رؤيته للكم الهائل من الناس المتزاحمين على صفوف لشراء الكتب، فأحس أن هذا هو المشروع الذي يبحث عنه، وقال يلزم فقط مكان واحد لبيع كل تلك الكتب. فقرر إنشاء موقع لبيع الكتب عبر الإنترنت، وفي وقتها لم تكن هناك أي شركة مبيعات كذلك أي عبر الإنترنت. كل من أخبرهم بالأمر كانوا يعتبرونه أمر غريب وفكرة مجنونة، فكيف تترك عملك ذو المنصب العالي والمرتب الكبير لتنشئ مشروع شبه مستحيل تحقيقه؟ لكنه لم يتأثر برأيهم، بل ظل مصرا على فكرته وعلى مشروعه، ولكن كانت لديه مشكل وهو رأس المال. كان يحتاج ل1,000,000 كرأس مال لتأسيس الشركة، وكانت مهمته المستحيلة الحصول على مستثمرين لتوفير رأس المال كافي. فهو صاحب الفكرة نعم، لكن ليس لديه ما يكفي لتحقيقها على أرض الواقع. فكم منا تبادرت إلى ذهنه فكرة مشروع وقام بالتخطيط له، لكنه بمجرد التفكير في رأس المال سرعان ما تلاشت تلك الطموح وذهبت مع الرياح بدون حتى المحاولة. المهم هذا طبعا ليس ما فعله جيف، ولو كان كذلك لما كنا نتكلم عنه اليوم، ولما أصبح أغنى رجل في العالم، بل لجأ إلى العديد والعديد من المستثمرين ورجال الأعمال وأصحاب الشركات، طبعا بحكم عمله السابق كمدير شركة ضخمة كانت لديه المعارف الكافية لذلك. لكنه تفاجأ من عدد المشككين من خبراء التسويق، رجال المبيعات، وأي باب كان يطرقه يرفضون الاستثمار في هذا المشروع، وأغلبيتهم يسألونه ما الذي سيجعل الناس يشترون الكتب من الإنترنت؟ هذا أمر عجيب، وحتى لو استطعت تحقيقه فأنت ستحتاج إلى مستودع بحجم مكتبة الكونغرس. فكان هذا هو أكبر تحدي بالنسبة إليه، وهو إقناع المستثمرين باستثمار $1,000,000 في إطلاق شركة ليس لها مثيل من قبل في التاريخ، شركة ضخمة وعلى الإنترنت. فقال مرت علي أوقات كان يمكن أن تتلاشى فيها الشركة قبل أن تبدأ أعمالها. فماذا تتوقعون أنه قد فعل؟ ذهب للبنوك ليغرق في الديون ونسب الفائدة العالية، أم قرر الاستسلام والرجوع لوظيفة ذات المنصب والراتب العالي؟ أكيد لا، بل لجأ إلى الشخصين الوحيدين المتأكد أنه حتى لو لم يؤمنوا بالمشروع فهم يؤمنون به وبقدراته. نعم، والديه، فأعطوه مبلغ $100,000، وهذا المبلغ هو كل ما كان بحوزتهما، أي راهنوا بكل ما يملكون من أجل تحقيق حلم ابنهم رغم عدم معرفتهم حتى بالإنترنت أو بمدى نجاح المشروع. أنت لو كنت مكانهم هل ستقوم بنفس الأمر؟ صعب جدا، أليس كذلك؟
لكن بعد مرور سنة من تأسيس شركة أمازون بدأ المستثمرون بالاصطفاف خارج مكتب بيزوس، وكان من بينهم شركة كلاين بيركنز ذات الأسهم العالية الثمن والتي استثمرت 8 ملايين في الشركة. فقط كملاحظة، استغرقت إنشاء الشركة 4 سنوات منذ تخليه عن منصبه، حيث بدأ في الأول في جراج من بيته مع عدد قليل من الموظفين. ففي البداية اقتصر الموقع على بيع الكتب فقط، وبعدها بدأ بتنويع بضائعه عبر إضافة الأقراص المدمجة وشرائط الفيديو ثم الملابس. أما الآن فكما تعرفونه جميعا هو يبيع كل شيء قد يحتاجه الشخص تقريبا. وفي سنة 2013 اشترى جيف بيزوس صحيفة واشنطن بوست وكل مؤسساتها لصالح موقع أمازون بمبلغ 250 مليون دولار، كما أنشأ العديد والعديد من المشاريع. لكن حسب رأيي فمشروع بلو أوريجين، وهي شركة استكشاف الفضاء، العمل الأكثر أهمية الذي يقوم به، كما أنه أكد أنه يعتزم إنفاق ثروته بالكامل على استكشاف الفضاء. فهو كان لديه حلم منذ طفولته ورغب دائما في تحقيقه، منذ مشاهدته هبوط أبولو على القمر، حيث رغب أن يكون رائد فضاء. وطبعا هذا الحلم أيضا لم ينساه بعد أن أصبح مليارديرا. قام بيزوس بتمويل وقيادة حملة لاستعادة أحد محركات الصواريخ من مهمة أبولو 12. كما حصلت بلو أوريجين على العديد من الرحلات الجوية التجريبية الناجحة لصاروخ قابل لإعادة الاستخدام، والمقصود منه وهو على المدى الطويل تعتزم شركة بلو أوريجين دعم رحلات الفضاء البشرية. فمن كان لديه حلم زيارة أو رحلة للفضاء ربما جيف بيزوس سيجعل الأمر ممكنا، لكن في الأول يجب أن نصبح من أصحاب الملايين وأن نجمع المبلغ الكبير لذلك. وفي وقتنا هذا ورغم تأطر العالم أجمع من جائحة فيروس كورونا المستجد، إلا أنه وكما هو المعتاد في عالم المال والاقتصاد عندما يكون هناك خاسر لابد من وجود رابح، وهنا جيف بيزوس هو الرابح الأكبر، حيث أن ثروته قفزت 50 مليار دولار، نعم مليار وليس مليون، في 6 أشهر فقط بعد هذه الأزمة، لترتفع إلى 165 مليار دولار، وذلك بفضل الاعتماد على المبيعات الإلكترونية بعد إغلاق جميع المتاجر تقريبا في جميع أنحاء العالم. ربما الآن يسوقك الفضول مثلي وتسأل كم يكسب هذا الشخص شهريا؟ لا تقلق، موقع بيزنس انسايدر سيجاوبنا على هذا السؤال، فقد قام بعملية حسابية لما يجنيه بيزوس في السنة والشهر والأسبوع واليوم والساعة والدقيقة والثانية حتى. استعد إذن، يكسب 7 مليارات في الشهر وما يقارب نصف مليار في الأسبوع ونحو 215 مليون دولار في اليوم، أي 8 ملايين في الساعة و150 ألف دولار في الدقيقة. وبذلك فإن أرباحه في الثانية تناهز 2500 دولار، أي في اللحظة التي تهمش فيها بعينيك ينضاف 2500 دولار لحساب بيزوس، وهو ما يعادل راتب شهر أو شهور عدة لدى موظفين آخرين. كملاحظة هذه الإحصاءات ل 2019 قبل أن تنضاف 50 مليار دولار. أكيد الآن أرباحه ستكون مضاعفة أكثر، لكن هذه هي آخر الإحصاءات الموجودة حاليا. فقال موقع بيزنس انسايدر أن على الموظف الذي يكسب الحد الأدنى للأجور في أمازون أن يشتغل 24 ساعة في اليوم لمدة 68 عاما لكسب ما يجنيه بيزوس في الساعة الواحدة فقط، وهو طبعا الأمر المستحيل، فمن يستطيع أن يشتغل 24 ساعة. أما لنجعل الأمر منطقيا أكثر، فمثلا الموظف الذي يشتغل على الأقل 8 أو 9 ساعات يلزمه 100 سنين ليحقق ما يجنيه في الساعة، الذي إذا دل على شيء فهو يؤكد أنه من المستحيل أن تصبح غنيا من وظيفة تتلقى عليها مرتبا شهريا. يعتبر مؤسس أمازون هو واحد من أكبر ملاك الأراضي والقصور الفخمة في أمريكا، فهو وعائلته يمتلكون منازل في جميع أنحاء الولايات المتحدة. عقار واحد مع 2 من المنازل على مساحة 5.3 فدان من الأرض يقع في واشنطن وليس بعيد عن مقر أمازون في سياتل، ويملك قصر على الطراز الإسباني في بيفرلي هيلز في كاليفورنيا، إضافة إلى امتلاك مزرعة في تكساس والتي تعمل كقاعدة لشركته الزرقاء لاستكشاف الفضاء. طبعا والديه أيضا أصبحا أغنياء، فهم لهم الفضل الأول والأخير، حيث يمتلكون 3 شقق سكنية وتضاعفت ثرواتهم لملايين وملايين الدولارات. فأمن بأولادك، لربما تصبح مليونيرا بفضل ذلك.
renovated the house for $28 million. Though the interior of the home is rather hush-hush, it is known that there's a pool, spa, and gourmet kitchen, and I have a sneaking suspicion there's probably Amazon Fires on every TV and Alexas in every room. On top of the two homes, there's also a 310